ابل في وضع جدا حرج مع قروب مؤتمرهم بعد الاشياء الضخمه اللي اعلنتها مايكروسوفت وجوجل، ومجموعه اجهزه جديده متوقعينها وطلعت، يعني اتش تي سي ولينوفو متوقعينهم، والون بلس 6 وايضا الاونر 10 طلعوا. نتعرف على كل المعلومات سوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مبارك عليكم الشهر وعسى يا رب العالمين أيامكم كلها خير وبركة وصحة. ومع رمضان وقت مختلف لنشر الحلقات، أتمنى تعطونا في الاستفتاء الأول على طول أي الأوقات أنسب لكم، بنمشي على الرقم بإذن واحد أحد في الحلقات القادمة. ونروح على طول لأخبار التقنية والعلوم، ونبدأ بفيروس الزكام اللي يمكن يجي جيل من الأطفال ما يمر عليهم أبدا الزكام. ليش؟ لأنه في أبحاث قاعدة تطور في بريطانيا وأنتجت فعليا مولكيولز صغار، مجسمات صغيرة تحقن في الجسم. هذه نفس المجسمات تجذب لها نفس الراينو فيروس وتسوي بلوكينج لنفس الخلايا الدهنية اللي تساعد وتساند في توليد الزكام. الشخص يصير يصاب بالزكام. ودي تبسيط الأمور أكثر. الراينو فيروس اللي هو بالجريك اللي هي نوز فيروس، هذا هو الفيروس اللي يستخدم الخلايا الدهنية والأشياء في الجسم تتجمع عليه ويتسبب الزكام. إذا منعت هذه العملية خلاص ما في زكام. وأول ما يطلع التراخيص في بريطانيا على هذا الأمر، حيبدأوا في بريطانيا يمكن يبدأوا يحقنوا الأطفال، فيصير نفس الطفل يعيش حياته كلها وما جاله زكام. فين المتعة في انك تاخذ اجازة من الدوام عشان جالك زكام؟ هذه ما ادري. او انك ما تروح المدرسة ولا الجامعة، فحيجي جيل محروم من هذه الفائدة. وايضا تطور جديد في المجال الطبي التقني لما نتكلم على زي الهارت بيس ميكرز. اول شيء خلينا نوضحها وش الهارت بيس ميكرز. تنظيم دقات القلب، اللي يكون في عندك إريثميا في القلب نفسها، عدم توازن في دقات القلب، يركبوا لهم جهاز. هذا الجهاز يكون بين الجلد وبين الصدر. هذا الجهاز ينظم ضربات القلب تقريبا بموجات واشياء يسويها كهرباء. الحين طوروا جهاز ثاني مبني على النيورو ستيميوليشن. هذا الجهاز ايضا في نفس المكان يوضع، يوصل بالعصب الاساسي حق تحفيز نفس الاعصاب والحركة. هذا التحفيز حيساعد نفس الأشخاص اللي تعرضوا لستروكس إلى جلطات بأنهم يتعافوا بشكل أكبر، ويساندهم في الحركة أكثر، والعقل يتقبل الحركة بشكل أفضل مع العلاج الطبيعي. إذن لم نلغي العلاج الطبيعي ولا أهمية العلاج الطبيعي، ولكن لتسريع وتيرة العلاج هذا الجهاز لما يتركب حيحفز العقل أنه يتناسب وأيضا يتفاعل مع الحركة والتعليم في الحركة. سبحان الله، نرجع زي كل حلقة، وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. والفقرتين اللي قبل شوي قاعد تقرأ فيهم ساعة، على أساس كذا أعطي لايك الحلقة، على أساس الله يجبر بخاطرك. لا وش دعوة، لا تحطي ما أدري شو بقول. جميل في الاستفتاءات اللي نطلعها في الحلقة أنه في تفاعل ضخم يصير معاكم. يعني كيب تاون في الحلقة الماضية لما جبنا سيرة داي زيرو وأنه ما حيكون في موية، سألناكم هل موضوع النقص الماء يحتاج تحفيز أكثر منه وتوعية؟ 90% منكم جاوب بنعم. شيء جدا جميل، ويمكن نبدأ نفكر بحلول نعطيكم إياها. وأيضا التقنيات اللي تساندك في توليد ماء نقي سواء من الهواء، لأن الهواء فيه رطوبة، وأيضا محتوى يوعي أكثر على توفير الموية. فإيش رأيكم في الموضوع؟ هذه عاد لايك وليس التصويت، الموضوع عندكم. نروح الحين لاخبار السوشيال ونتكلم على سناب شات. حسبي الله ونعم الوكيل في سناب شات، واللي عطى القرار بانه نعم، قلت حسبي الله ونعم الوكيل، اللي طلع القرار وقال نعم ابدأوا بالدعايات اللي ما تقدر تسوي لها تخطي، ما في سكيبينج، 6 ثواني مجبور انك تشوفها على سناب شات. لما تكلمنا في الموضوع على تويتر وغيره، كثير من الناس قالوا اصلا بحذف التطبيق، خلاص ما عادت زي كذا الامور. يعني تخيل انت تشوف قصة احد 10 ثواني، قبلها 6 ثواني تنجبر فيها، ويمكن بعدها كمان تنجبر ب6 ثواني انت تشاهدها. خير ان شاء الله. يعني كمية الدعايات وبأي شكل قاعدين يحاولوا يجيبوا ربح. ولما تشوف الخبر الثاني حق احد مؤسسين سناب شات، وانه رواتبه في عام 2017 مجموعها كان 504 مليون دولار وكسور، ما ليش افكر في الكسور، 504 دولار بمعدل 42 مليون دولار في الشهر راتبه. يعني 1.5 مليون دولار في اليوم، 5 مليون دولار في اليوم راتبه. الداوم فين انت؟ وتجي وتحط دعايات تخلينا احنا المستخدمين ما نقدر نسوي لها تخطي عشان تربح فلوس اكثر. يا جماعة اعطوه لا تعطون خلاص من جد لا تعطون. معناته هو كمل البقرة، انا مالي دخل. ونروح لفيسبوك ونتكلم انه فيسبوك في ضغط وفي مشاكل كثيرة قاعدة تيجي وتطلع ورا بعض، بالذات على موضوع الخصوصية اللي وتر كل الناس ضد فيسبوك
قاعدين يستخدموه. الخبر يقول انه معلومات 3 ملايين مستخدم يمكن تعرضت للسرقة وللأخذ من نفس السيرفرات حقت شركة صاحبة تطبيق اللي يحدد شخصيتك. التطبيق أيضا على الفيسبوك، والمعلومات كانت مخزنة، المعلومات الخاصة الشخصية مخزنة في نفس سيرفرات غير آمنة وما هي جدا كويسة، مما عرضها للسرقة. وما في أي تأكيد إلى الحين إلى هل معلومات حقت 3 ملايين مستخدم تم سرقتها ولا لا. وين أهمية معلومات 3 ملايين مستخدم في تطبيق للتعرف على شخصيتك؟ يقدروا يوجهوا الدعاية الصحيحة أو يوجهوا السبام الصحيح لشخصيتك، والسبام مبني على شخصيتك، بحيث أنهم يا ينصبوا عليك يا يلعبوا عليك يا يحاولوا يبيعوك شيء بأي طريقة. فيسبوك وضعها جدا صعب، وإذا خلصت فيسبوك وبالفعل ضبطت أمورها وأمور الخصوصية، الناس اللي مع فيسبوك الحين قاعدين يطلع بلاويهم. نروح الحين للندن وإعلان الأونر 10. قفزة جميلة بين الأونر 9 والأونر 10 في المعالج، في البطارية، في إضافة NPU Neural Processing Unit، وحدة معالجة نقدر نقول عصبية موجودة، يعني عصبية الفكرة نيورال. أيضا نتكلم على زيادة في الشاشة، والنوتش صار موجود في الشاشة. مراجعة قريبا قادمة للجهاز من يوم ما أونر يوصلون الجهاز بإذن واحد أحد. الجهاز يمشي على خطى أونر بإيجاد لون جميل، بادي جميل، موجودة البصمة ورا، وأيضا كاميرتين، وحتى الكاميرا الأمامية صارت 24 والكاميرتين اللي ورا تطورت، ففي تطور جدا كبير. وأيضا الكاميرا الخلفية محطوطة AI كاميرا، خلاص AI. فالAI هواوي كلهم قاعدين يركزوا عليه في أجهزتهم، والشركة الثانية أونر اللي كانت زمان هواوي، الحين بس بيجيبوا فلوس أكثر سوى الحال. تسريبات كثيرة على الون بلس 6، وواضح أن الجهاز حيكون ثوري جدا جميل من شركة ون بلس. ومن الاستفتاء اللي سويناه معكم المرة الماضية من عيوننا أبشروا، أول ما يصدر حنجيبه حنسوي المراجعة، ويمكن كمان نسوي سحب عليه إذا وصل يعني شيء جدا كويس من ناحيتكم. نسوي سحب عليه ونوصله لكم حول العالم. قاعد أحاول أجيب، لحظة هنا بسألكم سؤال، معلش أطلع بموضوع ثاني. أحبتنا اللي قاعدين يتابعونا في العراق وفي مصر، وش أحسن شركة تشتري منها بطاقات شحن؟ وأيضا وش نوع الشركة المفضلة لكم لبطاقات الشحن؟ ليش؟ على الفيسبوك أنتم أكثر ناس تجونا، ففعليا بنوزع لكم هدايا. نرجع للون بلس 6 ونقول انه من التسريبات الكثيرة واضح انه الون بلس 6 حيكون شيء جدا ثوري. المؤتمر في يوم 16 ماي اكد لنا كثير من المعلومات اللي موجودة عن نفس التسريب، بالاضافة الى اشياء اخرى حنتشوق لها من شركة ون بلس، وباذن الله يبدا الطلب من ناحيتنا ونجيب الجهاز ونسوي المراجعة. موضوع لينوفو صار له أسبوع، ولكن لازم أتكلم عليه لأنه كل ما شفت صورة لينوفو ورسمة الزي 5 نعرف أنه يمكن يكون جهاز ثوري. إذا شركة لينوفو قدرت تنزل زي الجهاز أو زي الصورة السكتش اللي حطته وقال أنه هذا الزي 5، نتوقع أن لينوفو يمكن يكون لها رجعة جيدة. لينوفو في الفترات الأخيرة مو قاعدة تعاني بالسوق قد ما يكون عندها منتج ذكي وجيد، ولكن ما تسوقه بشكل كافي، أو ما أنه تحاول تنشره بشكل كافي. عندهم أجهزة جوال ذكية، أجهزة جوال جيدة، ولكن يجيبوا الفكرة ويجيبوا الابتكار، بس التسويق والانتشار ما يكون على أكمل وجه أو ما هو بدائرة متكاملة. فننتظر ونشوف جديد لينوفو. أيضا ننتظر ونشوف الجديد اللي يمكن يجي من HTC، وأول جوال من HTC للبلوك تشين، ولكن مو أول جوال عالميا. أول شيء نوضح كيف جوال وبلوك تشين. بلوك تشين إن هي مسألة تشفير المعلومات بشكل كامل، والمعلومات حقتك مخزنة مع كل المستخدمين للبلوك تشين. ولكن الجوال اللي يطلع من HTC في البلوك تشين حسب المعلومات، كل جوال المعلومات الخاصة فيه مخزنة فيه لا مستخدم على حدة، فكل جوال مستقل عن منظومة الجوالات الأخرى من ناحية تخزين المعلومات. بالإضافة إلى كونك حصلت على جوال بلوك تشين، فأنت تساند في مسألة البلوك تشين. مال البلوك تشين مو زي الكمبيوترات، لا، عن طريق شيء اسمه DA apps، تطبيقات DA. تطبيقات DA منها مساندة للبلوك تشين وحماية البلوك تشين والأشياء دي كلها، وجنريشن للماني والريفنيو والأرباح والأشياء دي كلها. وأيضا إنه المعلومات اللي أنت تستخدمها في تطبيقات DA apps تكون منتشرة ومحفوظة في كامل الأماكن على كل مذكرات البلوك تشين حقت DA apps. نفس طريقة تبني البلوك تشين في البيسيات وما البيسيات. الموضوع حق DA apps هذا بحد ذاته نقدر نتكلم عليه، ولكن يمكن نوعي، ما في ناس كثير حيهتموا فيه، فالتصويت أمامكم عشان بالفعل نسوي عليه محتوى ولا لا. الجوال هذا حق HTC لازم أذكر إنه إلى الحين ما في تأكيد متى حيكون الإصدار حقه أو متى الإعلان الرسمي حقه، ولكن بعض التسريبات بيّنت إنه في شيء عن البلوك تشين وجوال خاص من HTC. قتل حيادية الإنترنت بيّنت إنها خطوة سلبية بآرائكم، وهذا شيء بالفعل
بالفعل منطقي. أحد المتابعين وضح أنه عندهم يطلبوا مبلغ أكثر على الإنترنت إذا أنت تبي تطلب خدمات إضافية. نوعا ما هذه النيوتراليتي تم قتلها عندكم. فهل بالفعل أنتم عندكم مشاكل مع المشغلين حقكم إذا طلبت خدمات إضافية مع باقة الإنترنت يطلب منك فلوس زيادة؟ إذا ما أنت تعرف إيش قاعد أتكلم شوف الحلقة الماضية. وأيضا اكتبوا لي في التعليقات وش الشركات هذه وش الشيء اللي يطلبوه منكم. مشروع المفروض قاعد يصير بين جوجل وبين وزارة الدفاع الأمريكية. حلو. المشروع له في الدرونات اللي تقاد بالذكاء الصناعي ال AI. فهذا المشروع قاعد يسبب ربكة جدا كبيرة في جوجل، وموظفين كثير قاعدين يستقيلوا من جوجل بناية على سياسة ومتطلبات هذا المشروع. فجوجل من شركة مدنية حتساعد نفس الميليتري اللي هي وزارة الدفاع بأنهم يطوروا درونات تستخدم في تحليل الصور اللي تأخذها وتلتقطها درونات العسكرية فوق المناطق. جوجل موظفينها أبدا مو مع هذا الكلام. استقالات كثيرة قاعدة تصير، وأيضا معروض وقع عليه حوالي 4000 موظف من جوجل. كل هذه الأشياء قاعدة تصير بحكم أنه جوجل شركة بحث وشركة تطوير و AI وماشين ليرنينج وأشياء زي كذا. بأي حق تجي تسوي شراكة مع وزارة الدفاع بأنه يمكن مشاريع الدرونات أو الدرونات اللي تطور بالتعاون مع جوجل تستخدم لأغراض سلام وأغراض حرب؟ فجوجل ضد هذا الموضوع. هل ترى أنه موظفين جوجل بيستمروا على التزامهم ويبعدوا عن هذا الموضوع، ولا تشوف أنه المشروع حيستمر وحيشتغل بشكل طبيعي؟ الخبر الأخير من جوجل اللي هو جوجل نيوز، أخبار جوجل، ونفس الأخبار والفيدز حقات الأخبار حتصير تجيك على نفس التطبيق في نظام الأندرويد حسب إعلانهم في جوجل I/O. الحين سيتم الإتاحة على آيفون وأيضا الآيباد، تقدر تحمل نفس التطبيق حق جوجل نيوز وتستمتع بالأخبار بشكل مجاني وأيضا بشكل ذكي مع نفس الذكاء الصناعي وإيجاد الأخبار الأنسب لك ويعطوك إياها على نفس التطبيق. إذن جوجل مطورة تطبيق جديد حق الأخبار موجود على ايش؟ على الايفونات الحين وعلى الايبادات، وايضا عندهم الخدمه حقت التخزين السحابي اللي تعتبر منافسه بشكل جدا كبير للاسعار حقت التخزين السحابي اللي تعرضها ابل في خدمه الاي كلاود. وايضا نتكلم على الاي اي وامتناع موظفين جوجل من العمل مع ابل. نروح لابل، يلا خلينا نروح لها. ابل تحت ضغوطات كثيره من اكثر من جهه. اول حاجه مع المواضيع اللي ذكرناها قبل شوي، هل مع المؤتمر القادم حق WWDC ابل حتغير سياستها في اسعار الباقات حقت التخزين الاي كلاود؟ ما ندري الى الحين، بالذات انه توجهاتهم فيها محاوله تحفيزيه انه الناس تشترك بالاي كلاود غصب. وايضا هنا اقدر اتكلم انه نقدر نتكلم على حلول خارج منظومه الاي كلاود وخارج منظومه الجوجل درايف وخارج منظومه الماي درايف والبوكس والاشياء دي كلها، وانت تقدر تخلي تخزين سحابي لجوالاتك في البيت. جيب اجهزه وتسويها. نسوي هذا الموضوع هذا حلقه ولا لا؟ بس اعطوني لايك وابشروا بسويها وبتطلع في رمضان باذن الله. فارجع الحين لابل. فاول ضغوط على مساله السيارات التخزينيه. الضغوط الثانيه من خدمه الاخبار، لانه شركه ابل نفسها في الاخبار والاشياء اللي قاعده تزودها تعتمد على نفس الطرف الثالث انهم يعطوا الاخبار في تطبيقاتهم. جوجل غيرت المنهج وصارت هم نقطه الوصل على طول في اظهار المعلومات بتطبيق منهم، وليس بتطبيقات مثلا زي الديلي نيوز والديلي تيليجراف. لا، هل ابل بتاخذ خطوه وتعلنها في WWDC انه الاخبار منهم وفيهم؟ وايضا التعاون اللي صار في العام الماضي بين وزاره الدفاع وبين شركه ابل اللي ما كان باين وما كان اصلا مخفي، لانه بينت ابل رفضها لفك تشفير احد الجوالات، وبعدين شفنا الجوال تنفك وقالوا انه قدرنا نضبط الامور. ما بينوا مع ابل ولا لا. ولكن ابل ايضا هل تتعاون مع وزاره الدفاع في اشياء لها في الامن والامان او في تطوير صناعات حتساعد وزارة الدفاع الأمريكية؟ هذه ما نعرف، بس في ضغوط. فمؤتمر WWDC واضح إنه لازم أبل تعطي فيه معلومات كثيرة عن توجهها في ال AI الذكاء الصناعي، لأنه مؤتمر جوجل كثير ركز على الماشين ليرنينج، تعلم الآلة، طلعوا لنا دوبلكس وطلعوا لنا أشياء كثيرة عن أيضا AI. وايضا مؤتمر بيلد حق مايكروسوفت اللي صار للاسف ما غطيته بشكل كبير، مؤتمر بيلد برضه ركزت مايكروسوفت على كيف انها توجهاتها الجديده مختلفه تماما في نهجها مع البرامج والتطبيقات. فانت تتكلم على ابل لا اعلنت عن منظومه متكامله للاي اي غير فقط التطبيق حق الاوجمانتد رياليتي واشياء زي كذا، بطريقه او باخرى ما فيها اي اي. سيري والقصور الكبير لسيري امام اندرويد، حتى امام بيكسبي. فما في شيء قاعدين نشوفه ضخم من ابل. بيعلنوا شيء في WWDC ولا لا في هذا النهج؟ WWDC يمكن يطلعوا فيه الايفون الجديد، الشركه حتوصل قيمتها لتريليون، الشركه ناجحه من ناحيه الارباح، ولكن شركه
تطوير تقنيات أو هي شركة منتجات؟ عندكم الاستفتاء. وعلى نقطة ابتكارات، لو رحنا للخبر الأخير فيقول لك أن الموجات فوق الصوتية الالتراسونيك ويفز يمكن يتم استخدامها في تقنية البصمة في الشاشة مع ايفون قادم جديد. الشائعات ألغت كثير أنه يكون في ايفون هذه السنة ايفون اكس ببصمة على الشاشة، ولكن مع التقنية اللي قدرت تطورها شركة ابل في التراسونيك ويفز يمكن يكون في بصمة تحت الشاشة تعتمد على الموجات فوق الصوتية اللي تسوي مسح لنفس الباترن، نفس الشكل والتشكيل حق نفس البصمة، علشان تقدر تفك الجوال بأمن وأمان. أبل بنشوفها أكثر كشركة تقنيات، يبينا ننتظر ونشوف. استفتاءكم برضو بيقول لنا وجهة نظركم. نهاية الحلقة، وكل حلقة حلقات رمضانية نحاول نطول شوي ونحاول ناخذ راحتنا معاكم. أتمنى هالشيء يحوز على رضا الله ثم استحسانكم واللايكات. أوكي، نهاية الحلقة وكل حلقة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت، استغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.